ازيك يا حاجة ام عزة؟ عاملة ايه؟ ايه رأيك بقى في الاكل الجميل ده؟ الله يخليكي، الف هنا وشفا. الله يخليكي والله، ده اقل حاجة ليكي. انا مبسوطة والله النهاردة اللي انا معاكي والله. شكرا على اكلك الحلو دي يا ابله يا رب. الله يخليكي، تسلمي لي يا رب، حرمش منك. هتهدي لنا اغنية ايه النهاردة؟ ايه؟ ما فطرتيش على بالك يوم تسأل عني وعينيا اللي بكيت نوم يا مفكرني ده انا قلبي بيسألني ويغير احوالي بيقول لي بقى يعني ما فطرتيش على حنان قلبه عليا ومن غلاوة قربك بين الوداد والحنية يا نسيني وانت على بالي ما يفارق عيني ريحني واقف على حالي وارحمني من كتر عيونك عينيا جواها النوم ولا بخطر على بالك يوم تسأل عني الله الله الله. قولي باي لجمهورك بقى. باي يا حبيبتي، الله يخليك. باي يا حبيبتي، شكرا على الاكل دي. الله يخليكي، الف هنا وشفا. والذرة بتاعك الجميل. ماشي يا رب. الله يخليكي يا حبيبتي، باي باي.